عسلامة. انا normalement نسال، راهو مش انت. سير تحب تسالني انت، هاي نقلبوا الادوار. شنو احوالك؟ لاباس. ça va؟ الحمد لله. مش عامل؟ لاباس. منين جندوبه؟ من الحفناوي. الحفناوي. من قلب جندوبه. من la ville معناها؟ أي. المدينه. اي، المدينه. وال mannequin international، التعريف نتاعو هو المانكان اللي خرج وصحح مع agence وعمل campaigns وخدمه في بلدان مختلفه، يتسمى mannequin international. مش معناها في الصين ماهوش mannequin international وفي باريس mannequin international. 6 سنين التالي défilé ت قدام زين الدين زيدان، اديداس. ما نخافش من ال défilé، وكي نمشي للبلاصه تصير لي anxiety attack، معناها ما نحبش شكون يبهت فيا، متغش على روحي، هو مش متغشش على روحي. ايوه، حتى الوقت باش تقعد متغش على روحك؟ ما نعرفش، نحب نلقى حل ونحب نلقاه وحدي زاد. عندك معناها غضب مازال موجود في قلبك؟ لا، ديما تقول لي يا خساره. donc هربت من دارنا باش نتبع حلمتي. خرجت من تونس بزوز شورتوات، سروال جين، حكة هريسة سرقتها من عند اختي، شنو اخر، وثلاثة مراول ظهر لي ولا اربع مراول، حتى حد ما جاء. سلم عليك. ومن بعد تحب نكملوا؟ باش نوصلوا للحاجات باهية راه. اما ما تربيتش بالعقد النفسية بصراحة في دارنا. ما تربيتش مثلا نشوف بابا يقول ماما شنو تلبس شنو ما تلبسش، ولا يعطر على اختي خاطر لابسه هكا ولا لابسه هكا. عمري 32، معناها كي باش نجرب حاجة جديدة بالكش تعجبني، بالكش عندي هكا هي هواية مانيش فايق بها. نجم نعمل بنت حومه عربي ونجم نعملهم الكل ونعوج لك فمي وكل شيء ولا اي صاحبي معناها وكل. وال Hollywood smile اللي عملته؟ نجم نحاهم اذا كان طفل معناها ولد حي شعبي ومش لازمش سنية بيضة باش نحي سني. it's okay to be different. مش الناس الكل كيف كيف. مانيش ندور في حتى حد. تحب القصور؟